يلا يا إيلان عشان تحكي لي حدوتة. وحشتني حواديتك اللذيذة يا بنت اللذينة. يا سلام، من عينيا يا جومي. تختار النهارده احكي لك حدوتة ايه؟ احكي لي حدوتة من قصص حيوان في القرآن. ماشي يا بطل، النهارده هحكي لك فيل أبرهة. يلا احكيها. عارف الفيل يا جمال؟ حيوان ضخم وقوي، عنده خرطوم طويل، وفي سورة في القرآن اسمها سورة الفيل. خدناها. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ أيوة يا بطل، هي دي الحدوتة اللي أنا هحكيها لك النهاردة. كان في ملك اسمه أبرهة الأشرم، كان ملك الحبشة، وكان أبرهة عنده جيش كبير وقوي جدا. وكان الفيل الضخم اللي هنحكي قصته النهاردة هو فيل أبرهة. وكان أبرهة ده يا جمال عارف الكعبة، وعارف إن الناس كلها بتحب تروح الكعبة عشان تحج. عقبالنا يا رب. يا رب يا حبيبي. فبنى أبرهة مكان زي الكعبة بالظبط، وحط عليه بقى زينه بالذهب والجواهر. عارف ليه يا جمال؟ ليه يا إيلان؟ عشان الناس تسيب الكعبة وتروح عنده؟ فعلا يا جمال، كان فاكر إنه لما يعمل كده الناس كلها هتروح عنده وهتسيب الكعبة ومش هيروحوا عندها. فلما لقى الناس ما راحوش عند البناء اللي بناه أبرهة وفضلوا إن هم يروحوا عند الكعبة، غضب جدا وكان عنده حقد وشر كبير قوي، وقال لنفسه أنا هروح أهد الكعبة دي، وبعد كده الناس مش هتلاقي مكان يروحوا فيه غير المعبد بتاعي. وبعدين راح هد الكعبة، خد الجيش بتاعه الكتير قوي ده، وخد الفيل بتاعه الضخم الفظيع، وخد معاه أفيال تانية. أول ما راح الكعبة كان العرب كلهم يا جمال في مكة ما شافوش فيل قبل كده، فخافوا. وبعد ما وصل أبرهة مكة راح لمين؟ راح لعبد المطلب سيد مكة. فراح عبد المطلب قال لأبرهة الحبشي إيه؟ قال له إن الجيش بتاعك سرق 200 إبل من عندي فرجعهم لي. فراح أبرهة قال له إحنا أصلا جايين عشان نهد الكعبة، وإنت جاي تتكلم معايا عن الجمال بتاعتك؟ وبعدين رجعله الإبل بتاعته ولا إيه اللي حصل؟ راح عبد المطلب قال له أنا صاحب الإبل، وللبيت رب يحميه، وأنا واثق أن الله سيحمي بيته الحرام. يعني إيه بيته الحرام؟ يعني الكعبة يا جمال. وبعد كده أبرهة غضب أكتر بعد كلامه مع عبد المطلب، وأمر جنوده إن هم يهدموا الكعبة. فراح الجنود عملوا إيه؟ خلوا الأفيال كلها تروح عند الكعبة، وأول ما وصلوا هناك قعدوا يزقوا الفيلة عشان يهدموا الكعبة. عارف الفيلة عملت إيه؟ هدوا الكعبة طبعا. لا يا جمال، الفيلة فضلوا يرجعوا لورا ورفضوا أبدا إن هم يمشوا ويقدموا قدام ويهدموا الكعبة. معقولة؟ إيه اللي حصل ده؟ استنى بس ما تعرف إيه اللي حصل كمان. وفجأة امتلت السماء بطيور سودة كتير جدا ماسكة في إيدها حجارة صغيرة من النار، وقعدت الطيور السودة دي ترمي الحجارة اللي من النار على جيش أبرهة، فهزمته كله وما قدروش أبدا إن هم يهدوا الكعبة. وكانت هي دي قصة الفيل اللي موجودة في القرآن الكريم يا جمال. إيه رأيك فيها بقى؟ دي جميلة جدا. فعلا جميلة، وفيها موعظة وعبرة لأي حد يحاول إن هو يعتدي على بيت الله الحرام. وعارف إيه كمان يا جمال؟ إيه كمان يا إيلان؟ بتبين مكانة البيت العظيم ده عند الله سبحانه وتعالى. يا رب نحج السنة الجاية يا رب، إحنا وماما وبابا. يا ربي يحج السنة الجاية إحنا وبابا وماما وتيتا. شاطر يا جمال، يلا تصبح على خير، وما تنساش تقول الحواديت الجميلة دي لأصحابك عشان يتعلموا منها كل حاجة.